السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. تحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لكم فين ما كنتوا يا العزاز الغاليين. امكم الحمريه اليوم جاتكم بفيديو جديد ونهار جديد وخدمه ديال الاميرات. هانتوما تشوفوا هاد الخدمة راه ديال الاميرات، خدمة ملكية. هانتوما كتشوفوا كي دايرة تبارك الله، راه جات واعرة يا المتتبعين. والقميص واللوين تا هو جا زوين، واخا الثوب شوية ما راه ديما كنقولها انا على الثواب ما خصوش يكون رقيق بزاف، وداك الشيء على الذوق ديال ماليهم بصحتهم وبراحتهم. هذه الخدمة ملكية، هانتوما كتشوفوا بهاد الكوزات خدمتها راه مميزة، وكنزيدوها هاد العقيدات ها هما. وبالنسبة للطوق راه درتو داير الفتيحه اللور، وبالنسبة للضريس راني درتو ديال البريوه والحبكه لتحت. ونسيت بسم الله توكلنا على الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. والكميمات ها هي تبارك الله، الضريس حتى هو مدفون، والحبكه لتحت كيجي واعر يا المتتبعين. ها انتم كيجي وراك مازال من مصلوح، راه كنقولها ونعاودها ما كيصلحش لينا مزيان. والقلبيه المهوده تبارك الله حتى لتحت، ها انتم كتشوفوا هوده حتى لتحت. وبالنسبة للملاقيه راه ملاقي بالرانده من الكتاف والتركيز، ها انتم كتشوفوا بلاقيب ديال واحد، وراه جا زوين تبارك الله. الخدمة جات واعرة، وتا اللوين تا هو جا لاصق تبارك الله، فن هاد اللوين كيعجبوني هاد اللوينات تبارك الله، جاو زوينين. ايوا بصحة مولاتهم ان شاء الله، تلبسهم بالصحة والراحة، الله يخليهم ليا يا ربي. clients ديالي زوينين الله يخليهم ليا والله يخليني ليهم. والخدمة راه باينة، راه داويه على راسها الخدمة تبارك الله، داويه على راسها. هو هادشي اللي كاين. انا ملي كطلع واحد الحاجة كتعجبني راه كنبغي نشاركها معاكم، هادشي اللي كاين. واخا راه شحال ما تلحت في القناة ديالي مع تلهيت وعندي ظروف ما تليتش لحت فيها شي فيديو نهائيا. والله الا الفيديوهات راه مصورين ومحطوطين وما لحناهمش كاع، الظروف اللي كتحكم، هادشي اللي كاين. وهاد القميص تبارك الله راه تا هو عنده جلابيتو ان شاء الله يا ربي. او معايا راني نصور لكم حتى الجلابية حتى هي. هانتوما المتتبعين تبارك الله كيفاش جات جلابيتو. قلت لكم راه خدمة ملكية، هي ضاويه على راسها تبارك الله، راها جات زوينة، جات واعرة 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 تبارك الله. الله يقطعها لمولاتها بالصحة والراحة يا ربي. وكاع ال clients ديالي الله يعمرها دار، حتى هي هذه الله يعمرها دار. clients ديالي مزيان تبارك الله، الله يخليهم ليا يا ربي ويستاهلوا كل خير. وتبارك الله جليليبيتها حتى هي جاتها زوينة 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 تبارك الله. الا قالوا لها هاد الخدمة ملكية راه ملكية، راه كتعطي العين وتبارك الله جاية زوينة. وتا حنا ما قصرناش عليها، خدمناها خدمة زوينة تبارك الله. انتم كتشوفوا لا العقيدات اللي لاصقين هنا، لا العقيدات اللي لاصقين في الجلابه، لا اللي في القميص، لا كلشي زوينين تبارك الله. وكتشوفوا في الخدمة لاصقه كلشي دايز هو هذاك. الضريس ديال القب حتى هو داز بالحبكه، والبريوه راه هي اللي كاينه هاد العام، راه الناس كيطلبوها لينا وهي اللي كتجي مع الرانده زوينة. قليل اللي كيطلب لك شي درس كبير. المهم هذا داك الضريس ديال البريوه كيجي مع الرانده، كيجي معها واعرة. ايوا هادشي اللي كاين يا المتتبعين، ورحنا خدمناها بعشق وخدمناها بنيه واخلاص. قالك الله يرحم اللي دار عمل وتقنو، هذا هو الحاجة اللي كنخدم عليها انا، خصني نتقن عملي والحمد لله هادشي اللي كاين. وبالنسبة للكميمات هانتوما كتشوفوا تا هما مدرسين بالقميص كالجلابه، وكيجيو بحال هكا ماتين. هانتوما كتشوفوا كي جاو واعرين، الضريس كيبري بحال تقول تا شو ها. وتامون المصبانه حتى هو الحمد لله، الا صلح لينا الحاجة مزيان راه كتبان، ما صلحهاش راه ما كتبانش. هادشي اللي كاين. وراه مهوده بالرانده حتى لتحت بالحصيره ديال جوج، وملاقيه كلها بالرانده ديال واحد. وهادشي اللي كاين يا المتتبعين. حنا كنخدموا خدمتنا بنيه واخلاص. وال finition حتى هو كلشي كيضرب على ال finition، هانتوما كتشوفوا العنس، هانتوما ال finition كي داير، وكله الدرس من هك ولا من هك القب وكل شيء الخياطة دايز على هاد ال finition. ما يمكنش ليا انا نخلي الجلابه ما نديرش ليها ال finition من هنايا، كلها تبارك الله دايزه بال finition. وهلي الضريس هانتوما كتشوفوا، هلي راكبين العقيدات. راه كاين اللي كيخدمها ما كيديرش الضرس، عيجي ويركب العقيدات على الرانده حافة. هادشي اللي كاين. حنايا كنخدموا خدمتنا بنيه واخلاص الحمد لله، كنبغوا الخلاص من عند الله ومن عند العبد الحمد لله. هاد الرانده راه فيها خير كثير، راه الانسان اللي يخدم هاد الرانده بنيه راه كيتخلص من عند الله ومن عند العبد. وتبارك الله عليكم يا المتتبعين ديالنا العزاز، هانتوما كتشوفوا الخدمة شحال زوينة وباينه وهي كدوي على راسها. الله يخليكم لينا ديما ديما، وبصحه مولاتها تلبس وتعاود ان شاء الله، نقولها ونعاودها. والله يجعل سيد ربي يلبسها ليها بالصحة والهنا وتكون فرحانة ان شاء الله. وهادشي اللي كاين. تبارك الله عليكم يا المتتبعين ديولي، تحياتي لكم داخل الوطن خارج الوطن، تحياتي لكم فيما كنتو يا عزاز الغاليين، تحياتي للمهاجرين اللي في بلاد الغربة حتى هما مساكن، الله يفاجئها عليهم والله يعطيهم داكشي اللي يتمناو في خواطرهم، وكاع اللي بغى شي حاجة الله يسهل ليه فيها. وهادشي اللي كاين، وتبارك الله عليكم وبسلامه عليكم ان شاء الله حتى شي فيديو اخر يكون احسن من هذا ولا بحال.